البنات والدراري ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. فرحانه اليوم تواجدت معكم فيديو جديد اللي غنهضروا فيه على البلاك فرايداي ديال جوميا. وي هاد لا فيديو اللي اون بارتناريا جوستومون افيك جوميا، مي غادي نعطي الراي ديالي الحقيقي في ليكسبيريونس بلاك فرايداي ديال جوميا. الوغ في البلاك فرايداي ديال جوميا هاد العام قرروا انهم يديروه بوندون توت ان موا، الشهر ديال نوفمبر كامل غادي يكونوا دي ديل انتريسون في السيت ديال جوميا وفي لابليكاسيون ديال جوميا que vous pouvez bien sûr télécharger gratuitement في Apple Store ou Play Store. Et كما قلت لكم غادي يكونوا دي زارتيكل انتريسون الشهر كامل، ولكن لي 4 فوندردي ديال الشهر كتكون لا ميغا همزه مع ال 11 ديال النهار. شنو هي ميغا همزه؟ غنعطيكم غير اكزامبل، ماشي هادشي اللي كاين بصح، مي ميغا همزه هو واحد لارتيكل اللي كيكون واعر بثمن قليل بزاف. مثلا ايفون ب2 دراهم، ماشي هادشي اللي كاين، مي غير عطيتكم اكزامبل. ايفون ب2 دراهم، داك الايفون اللي كيتباع ب2 دراهم، الايفون اللي كيتباع ب2 دراهم فورسيمون هما في ستوك غتلقى عندهم مثلا 5 ديال الحبات. وشحال واحد غادي يبغي كوموندي ايفون ب2 دراهم في نظركم؟ اكثر من 30 مليون شخص. وي اكثر من 30 مليون شخص اللي عايش في المغرب غادي يبغي ياخذ الايفون 10 ب2 دراهم، اي سي تو افي نورمال. اذا ملي كيكون عندك 5 د الحبات و30 مليون واحد باغي يشريها، ماشي كلشي غيوصل ليها، بالعكس الا وصلتي ليها راه ممكن صغرتها لك وداعيه لك. زعما سي تري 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 ديفيسيل. كاملين جو بونس نكونوا قارين لا بروبابيليتي في لي ماتيماتيك، يعني البروبابيليتي ديالك باش تشري ان برودوي في ميغا همزه كتكون هابطه نورمال. ملي كيكونوا بزاف ديال الناس على حاجه وحده فورسيمون يديها واحد من 30 مليون، كلشي غادي يقول لك واه كيتفلاو علينا، ولكن لا، راه ستوك فيه غير نسبه قليله ديال لي برودوي بوغ بنادم كثير. اذا فرانشمون داك اللي داها عنده واحد الزهر اللي ما كنظنش غادي يعاود يتكرر له في حياته مره اخرى. سينون بور البلاك فرايداي انا قررت اني نتكونسونطرا بلوس على البلاك فرايداي، حيت انا عارفه الزهر اللي عندي والميغا همزه ما عمري نديها. اذا قررت اني نتكونسونطرا بلوس على لي زارتيكل ولي زافر اللي كاينين الشهر كامل في السيت ديال جوميا بور لو بلاك فرايداي. درت بزاف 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 ديال لي زاشا، خديت دي تروك اللي فريمون عجبوني انا واللي غادي نقترح عليكم باش نكتشفوهم اونصامبل. دابا غادي ندير الانبوكسين ديال جوميا. نورمالمون عندي ان كود برومو اللي كيعطيكم 10% سوبليمونتير على لاشا ديالكم، يعني كتنقص لكم 10% واحده اخرى. مي ما عرفتش واش لو كود برومو مازال فاليد او با، كان عندي عدد محدود من الكود برومو تسالى حيت كومونديتو بزاف اي صافي بليزير. اون توكا غنحط لكم لو كود برومو هنا، جربوه الى خدم راه غادي يكون مزيان لكم، تربحوا 10% سوبليمونتير على لاشا ديالكم. ديجا في بلاك فرايداي هبطوا الاثمنه وتزيدوا تنقصوا عليكم واحد 10%، ولكن فالابل اونيكمون سور لابليكاسيون ديال جوميا، يعني خاصكم تكومونديو ديريكتومون في لابليكاسيون ديال جوميا. هاد لي 10% كيتابليكاو ابارتيغ دو 49 درهم داشا، والماكسيموم هو 100 درهم، يعني كاين ان بلافون دو 100 درهم. مثلا الى كومونديتو 1000 درهم ديال لي برودوي من جوميا، 10% هي 100 درهم اللي تنقص لكم، سي تري بيان. ولكن حتى الا كومونديتو 2000 درهم نورمالمون خاصها تنقص 200، لا لو بلافون هو 100 درهم. يعني واخا تكومونديو 2000 درهم لو بلافون ديال هذا الكود برومو كيبقى هو 100 درهم. دونك كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، ودابا ندوزو نحلو لي كولي انصامبل ديال جوميا ونشوفو شنو اختارت. نبداو هذا البوتي كولي هذا اللي غياخذ وقت كبير باش نحلو. عرفتي تيلمون سي بيان اونبالي كو ما كنعرفش كاع ندير نحل هادشي. دونك لو بروميير كولي سي من عند واحد لا فوندوز اللي سميتها امريكان ستور باي نورا في جوميا. دونك خديت من عندها هاد لي غاميز اللي ديجا فايته واخداهم و فريمون كينوضوا الشعر مزيان، جيم بوكو. كيبان لكم هادو ديال ناتشورز باونتي، كينوضوا الشعر مزيانين للشعر الظفار واللابو. دونك فوالا خديت من عندها هذا. خديت من عندها هاد حيت دايره لي الملحه باش نتقل على الكولي. دونك خديت من عندها هاد لو ليب كيت ديال كايلي جينر ريفيرونس شار. فوالا جو بونس كو فو فوايي سي فوالا ان كريون ا ليفر ديال كايلي مع ان روج ا ليفر ديالو. وهادو سو نسون با دي مات، هذا سي شنو كنسمينو فيلفيت. فوالا et صراحة la couleur j'aime beaucoup. J'aime beaucoup la couleur aussi, c'est un joli rose. Je sais pas si vous arrivez à voir.
c'est un joli rose. Donc on a le kit de Kylie et je me dis le même store. J'ai pris les rouges à lèvres liquide mat de la marque Stila. C'est une marque américaine. Donc c'est American Store by Nora, elle a des produits américains. Et attention, c'est très très important. Il y a un vendeur qui a des vendeurs qui font des articles contrefaits. Donc faites attention à la contrefaçon. Si vous voyez le vendeur, il est noté. Ou un petit peu store ديالهم باش تاكدوا من لوطونتيسيتي ديال لي برودوي باش يبان لكم واش سي ان فوندور اللي موالف يبيع والناس فرحانين به. الا كان المولف كيبيع والناس فرحانين به سي با دي برودوي كونترفي. الا كانوا الناس منقطين وخايب سي كو بوسيبل انه يكون كيدير دو لا كونترفاسون. ان توكا انا فريمون شريت من دي ستور اللي بانوا ليا عندهم دي برودوي اوثنتيك. بحال مثلا هاد امريكان ستور باي نورا بان لي فريمون عندها دي برودوي اوثنتيك بدي بري raisonnable. ملي غادي تلقى une palette Too Faced دايره 89 درهم c'est qu'elle est pas authentique, c'est qu'elle est fausse. Donc il faut faire très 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 attention à la contrefaçon. Donc هادشي اللي خديت من هاد American Store by Nora. Ensuite خاصكم تعرفوا بلي جوميا دايرين دي بارتناريا مثلا مع لوريال مع دو بودي شوب مع ميبلين. يعني هادوك vous êtes sûr d'acheter des articles authentiques parce que c'est la maison mère اللي دايره نيشان معاهم لو ديال. هذا سي الفيرني ا اونغل ديال ايسي. بوطه قداش على فيرني ا اونغل واحد donc voilà un vernis. J'ai pris un vernis ديال ايسي. تشوفوا la couleur vraiment زوينه. C'est un vernis ici et هذه عندي la référence Mixtop et j'adore la couleur, elle est vraiment trop jolie. انا مكنحملش لي فيرني واش تحلوا ليا خلاص. Waouh, la couleur elle est magnifique. Donc هاد vernis ici Mixtop, il a كنتو مازال ما خديتوش بغيتو تاخدوه. Il est trop beau. Je pense نحط لكم les liens direct vers les articles اللي خديت. Comme ça là كنتو باغيين directement les articles اللي انا شريت تلقاوهم rapidement. عرفتو شحال وانا كنتحرج باش نحل هاد لي باكي وكنقول لا خليني نحلهم معاهم في الاخر هو باغي كنحلهم. Ensuite من عند The Body Shop et من عند L'Oréal aussi. Ok, donc c'est un même vendeur je pense اللي كنت كومونديت من عنده هادشي كامل. Alors j'ai pris l'huile d'arbre râpé ديال The Body Shop. كتعرفوا الحب ديالي pour l'huile d'arbre râpé ديال The Body Shop باسكو كتحيد ليا الحبوب. هاهي tea tree oil ديال The Body Shop. انا هذه ملي كتكون عندي شي حبوبه كبيره خارجه في شي بلاصه كنديرها لو لوندومان ولا ماكسيموم يومين ابري كتمشي الحبوبه بحالها. جادور l'huile d'arbre râpé ديال The Body Shop. Ensuite j'ai pris مش مزقل ليا والو. C'est bon je pense. Ok, سمحوا لي على العطب التقني. دونك vous n'avez pas pu voir le reste ديال داكشي اللي حليت حيت الكاميرا قررت انها ما تبقاش تصور. المهم جي بري هاد لو ماسكارا بارادايس ديال لوريال اللي خديتو دونك من جوميا واللي فريمون كيعطي دو فوليوم لي سيل ديالك بحال البيرودين سيكس سوف كي لي موان شير. خديت هاد لي دو تالمون عجبني الكونسيبت كو خديت جوج. خديت هاد تاتو برو ديال ميبلين و خديت هاد ميكرو تاتو برو ارتيست ديال لوريال واللي عندهم نفس الراس اللي بحال هكا كيما كتشوفوا معايا. Je sais pas si vous arrivez à voir ou pas. Je vais essayer de نقرب لكم un peu. كيكون فيه ثلاثه ديال بحال كترسم زغيبات بزغيبات ديال الحوايج ديالك. فيه ثلاثه ديال الشعيرات. دونك ملي كترسم je sais pas si vous arriverez à voir ou pas mais بحال كترسم ثلاثه بثلاثه. يعني ملي كترسم حجبانك بحال كترسم زغيبات. دونك سي كيكون لو ريزولتا فريمون بوكو بلو ناتوريل. هادشي اللي شفت انا في لي فيديو مي تيلمون عجبني الكونسيبت وما كنتش لقيتو خرجوه عند ميبلين وعند لوريال اي جي بري لي دو من جوميا. Ensuite j'ai pris le fond de teint de L'Oréal Infaillible Stick. خديت la teinte 190 golden beige. donc نجربو حتى هما نقول لكم ce que j'en pense. هادشي بيان سور كامل غير نجربو راه غادي نعطيكم الراي ديالي. très très bien emballé.
بوغ انفو. عجبوني كيفاش كيأمباليو هادشي. Et j'ai pris la palette Master Blush ديال Maybelline et qui se présente comme ceci. Allô? Alaikum salam. Oui Sidi? Oui Sidi, ça va لاباس عليك؟ الحمد لله. لا سيدي لا، كنت نيت كنحل لي زارتيكل ديال جوميا. جيتي بقيت انا كنحل لي زارتيكل وانت كتعيط ليا سيرفيس كليون جوميا. الله يخطيك. شكرا. لقيتيني كنحل دابا حليت يلاه جوج ديال الكراتن هاد الساعه مزيانين الحمد لله، ما كاين حتى شي مشكل. نتصل بكم ان شاء الله. شكرا بزاف. الله يخطيك اخويا، شكرا بزاف، نهاركم مبروك. بيان سور. اها بوان كوم. هي هذيك اسيدي. شكرا. بيان سور قول لي. لا مرحبا ما كاين حتى مشكل. اييه وي وصلوني دي ميل بحال هكا باش نعطي الراي ديالي ياك. مازال ما عطيتهمش حيت مازال ما كنتش حليت لي باكي ديالي، دونك ان شاء الله نحلهم ونجاوب على داك الميل. الصراحه السيرفيس ديالكم ما عندي ما نقول. داكوغ واخا سيدي ما كاين حتى شي مشكل، السيرفيس كان في المستوى. ان شاء الله لقيتها زوينه. الله يخطيك. نهارك مبروك يا سيدي. سلام. هانتوما كتشوفوا زعما ماشي هادشي مفبرك فريمون. انا كنهضر معاكم والسيرفيس كاليتي جوميا كيعيط ليا كيقول لي عافاك كيفاش وصلك داكشي، كي جاك السيرفيس ديالنا، واش عجبك ولا لا. الصراحه ما نهضر لكمش على شنو غادي تلقاو في جوميا وعلى لي زارتيكل جوميا وداكشي، ولكن السيرفيس انا عجبني. que ce soit في لا ليفريزون في لو سويفي كيصيفطوا لك دي اس ام اس دي ميل، كيتصلوا بك يشوفوا واش كلشي هو هذاك. الصراحه ما عندي ما نقول على السيرفيس. ابري لي زارتيكل حنا كنكتشفوهم مع بعضياتنا. دونك ماستر بلوش باليت ديال ميبلين. واو جادور هاد لي بلوش زوينين وفيهم هايلايتر. واو j'adore, trop beau. Voilà. Donc هادو لي زارتيكل اللي كانوا في هذا. نكملوا بلي بتي باكي عاد ندوزو للكبار حيت كاينين دي باكي كبار. هما جوج كنطيح. دو باكي واحد اخرين. ناري الوقت كيدوز دغيا وانا خاصني نخرج. مون كوزان عاد ولد، انفان مرتو اللي عاد ولدات بيان سور. اي خاصنا نمشيو نشوفوه. اي غنمشيو اون فامي. فين هو ناقص غنمشيو اون فامي. اي دونك مزروبه خاصني نمشي. اي مازال كنحل في لي كارطون. جيسبر نكمل هذا الفيديو ديالي باش نقدر نخرج. دونك الصراحه كون حليت هادشي ما كتشوفونيش كنحل. كون حليت هادشي قبل. دير بحال بسكويت معرفتش ريفلون. دونك جي كوموندي دو روج ا ليفر كنظن. ما تحبيش لي روج ا ليفر ديالهم دايرين بحال شي بسكويت. لي روج ا ليفر ديالهم كيجيو فريمون بحال بسكويت. شوفوا كيفاش مسدودين لي روج ا ليفر ديال ريفلون. اي دونك جي بري دو تانت. حلو البسكويت الاول، حلو البسكويت الثاني. نقول بسم الله. Alors j'ai pris deux teintes, un rouge
et un nude كتعرفوا عليا كنموت على لي نيود. دونك هادو نورمالمون كيديروا 120 درهم و dans le cadre ديال لو بلاك فرايداي هادو خديتهم ب 60 درهم. هادو عقلت على الثمن ديالهم 60 درهم. سوف كو ماشي كاع لي تانت دايرين لهم 60 درهم، كاينين هاد لي تانت ب 60 درهم وكاينين لي زوطخ تانت اللي بقاو بالثمن ديالهم. دونك بطبيعه الحال انا قلت بلاك فرايداي اوتون بروفيتي دي تانت اللي دايرين فيهم 50% et j'ai pris هاد لي دو تانت اللي كانوا ب 60 درهم. دونك فوالا. Je vous ferai des swatchs en story في le compte Instagram Zay Beauty, donc n'hésitez pas à me rejoindre تماك. ها هو le compte Instagram ديالي Zay Beauty. d'ailleurs تماك فين كنعطيكم لي كود برومو، كنعطيكم سبق صحفي. دونك كونوا حاضرين معايا في Instagram parce que c'est plus facile que de faire une vidéo YouTube. نكون نعطيكم un code promo, c'est plus facile نعطيه لكم في Instagram. Ah, c'est le rouge à lèvres L'Oréal Balmain. Hop. Oups. ها هو شفتو شحال هادي عند ساناناس وكنت باغا نجرب هاد لا كوليكسيون لوريال بالمين. دونك فوالا لو باكيجين à quoi il ressemble. J'ai la teinte Legend, c'est un super joli marron. Je vais vous montrer مين كيتحل. خصني نحيد l'anti-vol. Ça c'est hop, voilà super. Hop. Donc voilà, oh la couleur elle est canon. نحاول نخلي لكم، نحاول نقلب عاوتاني encore une fois على les liens اللي كومونديت انا من جوميا et je vais essayer de vous les poster comme ça là باش تكومونديو شي حاجه من هادشي تمشيو ديريكتومون. mais la couleur واو trop belle la couleur. شوفوا معايا اللون كيحمق. Donc collection qui m'a rappelé comme L'Oréal Balmain. Bon, نهزشي باكي مابقاوش بزاف. هادو ça va être des espas. J'ai commandé واحد des espas Nike. Voilà. Ouais, c'est ça. Je sais que c'était mes espas. Voilà, juste pour m'entraîner. Des espas vraiment hadiين. J'ai pris la pointure 37,5. Voilà. Nike Run. Vraiment, c'est des Nike hadiين. وهادو الخاص دايرين لهم 349 درهم. Donc vraiment الخاص. En plus, il a le code promo ديالي خدام وزدتو 10% de réduction. C'est super. C'est une montre Michael Kors. Oh, je l'attendais grave. Alors là, on a le petit manuel qui te guide de la montre de Michael Kors. Et voilà le modèle que j'ai commandé. Il ça 1450 dirhams. Comme toutes les montres que j'ai unies parce que j'ai les mains trop petites. Donc voilà le modèle. Je ne sais pas si vous arrivez à voir. Je pense que quelque chose faut y aller. Elle, je la voulais trop, mais je pense que c'est elle qui me le plus. Merci, je vais me parce qu'elle est trop grande. Je sais pas si vous arrivez à voir. Elle est trop belle, ma montre. قلت لكم دابا في البلاك فرايداي ناقصين منها لطوها ب 1450 درهم. شحال لا خصني نمشي نقسم هاد العشيه سينو غادي نحوالي. Ensuite, بقاو دو gros paquets. Je vais essayer de les ouvrir rapidement. ما عقلتش شنو وقيلا عقلتها عارفه شنو هذا فيه دي تروك دو كويزين. شنو هو؟ صافي عرفتو. J'ai pris هذا ديال الكوزينه. J'avais hâte de le recevoir. عرفتو هذا هو الارتيكل اللي كيعاونكم ملي كتكونوا معكازه. سي بحال واحد شنو كنعيطوا له ما عرفتش نعيطوا له. سي ان فيت بحال سقطاره مي كتخشى مثلا ملي نبغي نسلق دي بات في الماء ندير كاسرونه ندير فيها الماء وندير فيها هذا ومن يطلقوا لي بات غادي نجبد هذا نيشان با لا بين يكون عندي تسقطاره واحده اخرى اللي عاده نشد الطاوه ديالي ونديرها ونسقطر لي بات في كيلكو بار. دونك هذا دايركتلي كتهزو نيشان من الكاسرونه بحال هكا.
Donc ça c'est trop pratique. المكياج مع الكوكوط ومع هذاك اللي كنستعملو باش كنحددو بلا ما نحددو. دونك فوالا لو ديرني باكي انا اللي تروونت عرفتي خصكم تشوفوا هادشي اللي حدايا كي داير. دونك لو ديرني باكي سي وصلتني هاد كوكوط بيغلان stainless steel, donc made in Turkey. بديت هاد الكوكوط. J'ai pris هذا اللي ديفرواسور ديال روينتا. دونك انا هذا كيجيني زوين باسكو كتشد شوميزه كتعلقها كتشد ديفرواسور كدير لها كتحدد بقى حتى هي ما تحدد سي با ترو مون تريب. دونك جو في يوتيليزي هذا اي جو ديري سكو جون بونس. هذا خدام بالبخار بالستيل. Donc voilà, ديال روينتا. Et pour terminer, j'ai encore du make-up, une palette ديال Maybelline اللي بانت لي زوينه في الانترنت. نشوفها واش زوينه في الحقيقه ولا زوينه غير في الانترنت. هذه خديتها توتال تمبتيشن. واو. Let's try this highlighter. واو. شنو ندخلها بليكم هاو. Je pense que ah waouh, il est trop beau. Donc ça fait, c'était le dernier achat اللي خديت من جوميا. J'ai acheté pas mal de trucs صراحة. Je suis assez contente des achats اللي درت avec une grosse mention هاد المكانه اللي عجبتني بزاف ديال مايكل كورس. خاصني نمشي نقص منها باش نلبسها حمقاتني. انا كما قلت لكم لو سيرفيس ديال جوميا جاني او توب. كيصيفطوا لك ان ميل افون ان ميل بوندون و دي اس ام اس افون و بوندون بالنمره ديال الليفرور اللي غيجي عندك ايتترا باش تهضر معاه. كلشي وصلني في قل من سيمانه. Et صراحة je suis assez satisfaite de ce que j'ai reçu. داكشي كيما شفتو في انترنت كيما وصلني. انا en tout cas j'ai été satisfaite من l'expérience client اللي عشتها في جوميا pendant le Black Friday. ملي كنقول لكم ونعاود ما مشيتش لدوك لي زارتيكل اللي عليهم القتيله والزحام. ما مشيتش للبي اس 4 ما مشيتش للايفون 10 ما مشيتش لدوك لي زارتيكل اللي فريمون همزات. مي مشيت لدي زارتيكل اللي نقصوا فيهم مثلا 10% 50%. بحال مثلا هذا 120 درهم خديته ب 60 درهم. دونك مشيت لدي زارتيكل اللي هميزات كاميم مي ماشي دوك الهمزات اللي غادي تلقى 30,000 واحد على لا ميم شوز. دونك فوالا انا هذه لا سوس نقدر نعطيكم انكم فريمون كنتو غادي تكومونديو. ما تعولوش بزاف على الميغا هندا باسكو فريمون قلال اللي غادي يوصلوا انهم يشريو شي حاجه فريمون مثلا بي اس 4 ب 400 درهم ولا جو نسي با كوا. قليل الناس اللي غادي يوصلوا انهم يشريوها ايتون دوني كو الكونتيتي غادي تكون ليميتي اي كو بنادم اللي باغيها كثير. كما قلت لكم بروبابيليتي كاملين قريناها. دونك البروبابيليتي انك انت تشريها est très proche du zéro. Donc vaudrait mieux se concentrer sur des articles اللي هكذا همزات واللي ناقصين ثمن واللي زعما داكشي معقول. انا هادشي اللي نقدر ننصحكم به. Et n'hésitez pas à partager معايا en commentaire l'expérience ديالكم في جوميا. انا كما قلت لكم وصلوا لي دي كومونتير كاين بزاف اللي عجباتهم ليكسبيريونس جوميا وكاين بزاف اللي كيقول لك لا حنا كنعمروا البانيو ومن بعد كنرجعوا ما كنلقاو فيه والو. وي سا سي لو كونسيبت ديال ميغا همزه باغ اكزومبل. الا خديتي ان برودوي اللي 100,000 واحد باغي ملي تحطو في باني الا ما شريتيهش سور بلاص مشيتي غير كدور في شي بلاصه واحده اخرى غادي الباني ديالك ما غاديش تلقاه. راني جو فوزي اكسبليكي سا اي فوالا. اي بي الا تفكرت شي حاجه نرجع ونعاود نقولها لكم سو سوار حيت دابا خاصني نخرج نمشي بحالاتي. دونك بور لو مومون جو فوزي مونطري سكو جي اشتي. درنا ان انبوكسين ديال بلاك فرايداي جوميا. الا تفكرت شي حاجه نرجع نقولها لكم توت على صافي.
جو في دينورم بيزو. ما تنساوش تخليو التامز اب الى عجبتكم لا فيديو، ما تنساوش تخليو لي كومونتير حيت عزيز عليا نقراكم. ما تنساوش ديروا اشتراك الا كنتو مازال ما مشتركينش في القناه ديالي باش تدعموني ونبقاو غاديين وكنكبروا. وما تنساوش تلحقوا عليا كذلك في مواقع التواصل الاجتماعي ديالي، سورتو انستغرام زي بيوتي، فريمون جو سي تري اكتيف وكنعطيكم كاع لي بون بلان وكاع لي كود برومو تماك على الكونت انستغرام ديالي. اما دابا فنقول لكم انا كنسير باش نقرا لكم لتحت، ما تنساوش تكتبوا لي دير لكم بوسه كبيره ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. حتى الكوكوط بغات تقول سلامه. حلوه هاد الكوكوط، اول مره غنحل الكوكوط منو صغيره. كوكوطه ويتو على الكوكوط. خلي لي اليدات اللي غيطيبوا الطاجين في الكوكوط. المهم نمشي نكتشف انا كيفاش كيتسدى الكوكوط.